My current relationship with Beirut right now is hard to define, and it's we're not sure of what's going to happen. Wherever you look, there's destruction everywhere. It seems hard to imagine how we're going to be able to rebuild all of this. I guess we're hopeful. We're hoping for better days. We should just wait and see. I love Beirut. For me, Beirut was and will always be a city of possibilities, city of hope. I will never let this feeling go. I'm attached to it, and I will do anything to rebuild. And I will never leave. I love the city, and it will always be the same. بيروت كل حياتها يعني من دايما كانت one of my favorite cities in the whole world. من الكالتشر تبعها، من الكوميونيتي، من الاركيتكتشرال برسبكتيف، يعني كان من بيوتها القديمه اللي عاشت قصص كثير حلوه وقصص كثير صعبه ايام الحروبات، وحتى من المودرن تاورز كلها عندها جمال وعندها احساس لإلي كثير مميز عن حالها محل تاني. مشان هيك اليوم ومع كل الغضب والزعل يلي عم نحسه حاسه حالي انه بيروت صارت شيء اهم لإلي، وحاسه انه انا لازم اهتم ببيروت وكون حدا تارجع خليها تعيش الايام الحلوه، ولانه at some point حسيت انه هي خلصتني من الموت. انا كنت موجوده بمر مخايل وقتها صار الانفجار. بقى اليوم انا شغلتي انه ارجع كون حد بيروت ارجع خليها تعيش مثل ما كانت عايشه. انا ما كبرت ببيروت، كبرت بكندا وجيت لهون وقررت اشتغل وادرس. اول شيء ادرس هون واشتغل هون وافتح شركه، لانه انغرمت ببيروت، انغربت بلبنان. يعني ما بتلاقي عالم مثل اللبنانيه، الورمث، الكير، كل شيء الموجود هون بالبلد ما بيتلاقى وين ما كان. فقررت ابقى واسس وايت وولز مع شركه هون.